هنا غنبداو على بركة الله نقلوا البصله الحمراء هذه، هي العزله غليظة، هي غليظة هي. بسم الله. على بركة الله غنبداو نقلو ان شاء الله. بسم الله. ندير من هنا ومن هنا. هادشي احساس ديال التربة لا مزيانه، ديال ال thérapie الحقيقية. ندير من هنا ومن هنا باش نربح مساحة ديال السقي. خلي تقريبا واحد الشبر بيناتهم. هنا عندي النقلات ديال البسباس، انا اللي نقلت راني نقلته، واللي ما نقلتوش راني كنستهلكو هكا، يعني هو على ما يطلع الاخر انا كنستهلك هكا. هما النقلات ديال البسباس هما صغار، كنستهلكهم هكا في السلطة ولا كنديرو في الكيكه كما شفتوا معايا في الفيديو ديال الكيكه بالبرتقال والليمون بالاوراق البسباس وهذا. وكنطيب به هذا الاوراق ديالها، كنسم بهم كنقطعهم بحال ديال البسباس في الطبخ ديالي، كيجي المذاق واعر. يعني في انتظار ان بحال الاوراق ديال البسباس البري. البسباس البري راه هو بسباس اللي ما كتكونش عنده الراس، كانوا الناس كيستعملوا غير هاد الاوراق، كيديروا في الكسكسو، في الطاجين، في اي حاجة، كيجي مذاق روعه. هو ديال المبدا اللي كنستعمل انا دابا. هادو كل نهار كنجي ناخذ القياس اللي غنخدم به. ايوا تابعوني باش تعرفوا يعني شنو كنحضر بهاد الاوراق هذه اللي ما كتلاحش. الناس اللي عندهم اللي كيديروا الزراعة ولا حتى الناس اللي كتشري. ولفت ان شاء الله وبارك. بدون أسمدة وبدون أدوية. هنا عندي الجرجير ناخذوه. بسم الله. كناخذ الصغيورين دائما، الصغيورين كنبقى نقص من الكبار وناخذ الصغار. هاد الكبار نحيدهم بحال هكا باش المرة الجاية نلقى خلفوا ليا الصغار هذا بحال هكا نديرها. هو من اسهل الزراعات وهاد الجرجير. ها هي الوردية عندي ما شاء الله اللي كتعطيني. قطع لا الدودة واكله حقها شوية ماشي مشكل. ها هي الوردية، ها هي التقضيه ديالي. عندي هنايا البراعم ديال البسباس كنخدم بهم انا في السلطة وفي يعني الاشياء المطبوخه. لفت تبارك الله هذا النوع هذا. وعندي القرعة البسبسيه اللي من دارها كتعطيني. عندي هنا الجرجير والقزبر والخضر ديال البصله.